السلام عليكم المشاهدين ديالي، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كي درتو مع هاد الصعودات على الكوزينه؟ مبقيناش نقدروا ندخلوا لها. اليوم ان شاء الله غادي ندير معكم واحد شوية ديال البغرير، ندير هاد الكاسكروط واحد شوية. عندي هنا زلافه ديال الفينو مع مرش، زلافه ديال السميده ديال الحرشه، واحد الزليفه صغيرة ديال الفرص، عندي الخميره ها هي معلقه صغيرة، وعندي الملح. وغادي ندير هاد الخبز هذا غادي نقليه بالبيض. ها نتوما معايا ان شاء الله كاسكروط ديالي غنشاركو معكم ان شاء الله. من بعد ما رجعت معكم، بسم الله. هذا من بعد واحد الكاس ديال دانون نسيت ما قلتها لكمش، واحد كويس ديال دانون مسوس غادي نديرو في بغرير. السميده ديالي ها هي، طحين ديال الفينو هما على حسب الاشخاص، واحد زليفه صغيرة تمن جوج معلقات ديال الفرص، شوية اللي محتاجه. الملحة ديالي، خميره معلقه صغيرة، هاد الدانون هذا مسوس، والماء على حساب، بلا ما كنعبرش انا الماء كندير حتى هانتوما معايا نخلط ونرجع معكم. غندير له ديك ها هو. من بعد ما خلطت له الماء نميكسيه، بسم الله. ها هو من بعد ما كملته ما جاري ما قاصح، هو هذا القوام اللي بغيت. دابا غادي نخليه يخمر ونرجع معكم ان شاء الله في الخبز في ديك ديال ساندويتش. انا من بعد ما رجعت معكم نصغب هذا ديال ساندويتش ديالي ها هو، والفرماج والبيض. غادي نهرس البيض، وعندي كويس د الحليب وعندي الملح. غادي ندير غير واحد جوج بيضات تنشوف الا خصني وغادي نزيد، لان ما عنديش بزاف ديال الخبز، غير داكشي اللي محتاجه. بسم الله. غادي نطربهم. واحد شوية د الملحة، وعندي هنا المقله ديالي هي درت فيها الزيت. ملي غادي نطرب عاد نشعل عليها، وانتم معايا باش ما نطولش الفيديو. انا من بعد ما رجعت معكم طربته، دابا غادي نجيب الخبز ديالي. بسم الله. الزيت عندي راه تيسخن، غندير له هكا. غنجيب الفرماج ديالي نديرو هنا، وغادي نجيب الطرف الاخر هكا، وغنديرو عليه هكا. هكا غنديرو في المقله. يسخن الزيت ديالي. دابا غير وريتكم ديك البيض كان عندي في الثلاجة، عاد جبته من الثلاجة باقي جامد. ها هو قلوا عليه البوطه وانتم معايا. ها هو ديال الخبز ديال الساندويتش ديالنا من بعد ما كيتقلى، ها هو كيجي على هاد الطريقة. وانتم معايا ان شاء الله تنطيب بغرير ونرجع معكم في التقديم. وما تجهدوا عليهش العافية باش يطيب. انا من بعد ما رجعت معكم ان شاء الله نطيب بغرير ديالي. بسم الله. نطيب هاد الوحيدة تشوفوها. هانتم اللي بغى يخليها تحمر مزيان يخليها. هو بغرير ديالي من بعد ما كملته، هو ما درتوش غليظ، هو كي كيجي مجعب. هو حتى التقديم ان شاء الله ونرجع معكم. انا بعد ما كملت بغرير ديالي رجعت نعمر معكم اتاي. عندي البراد هنا، عندي حبوباتاي، الاقامة، السكر. وانتم معايا ان شاء الله المرة كيطيب نعمرو ونرجع معكم في التقديم. انا من بعد ما قلت لكم غندير معكم بغرير وهذا الخبيز هذا بالبيض، هو كيجي على هاد الطريقة هكا. بريد داتاي، الزيت البلدية، ال confiture، العسل، ومن طبيعة الحال اتاي. وهانتم الا عجبكم بارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم وديروا les j'aime، واللي ما مابونيش يتابونا فضلا وليس امرا، وال like. الى فيديو اخر انا غنقطع معكم هذه تشوفوها كي جات نتوما معايا. هذه الخبيز ديالي ديال. هكا كيجي فرماج سخون. بالفرماج. وانتم معايا ان شاء الله. غنكبو كويس ديال اتاي. بسم الله، راه ما سخونش. هاكو تفضلوا بالصحة والراحة. الى فيديو اخر ان شاء الله.